السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم مرة أخرى مع يمينة بن علي. اليوم إن شاء الله باش نحضر معاكم الطريقة الصحيحة ومضمونة إن شاء الله 100%، طريقة عجين الملصوقة أو ورقة البريك بالسميد. نشوفوا مع بعض المقادير. عندي كيلو سميد رطب، عندي شوية ملح مش هو ياسر هاكم تشوفوا، قليل من الملح، نصف مغرفة كبيرة ولا مغرفة صغيرة زيت عادي، عندنا إيطرة ماء نبدو بها ونشوفوا هل ترى السميد يشرب الماء يعني النوع متاعو ولا ما يشربش الماء. والعجينه يلزمها تجي مرخوفه وطريه طول، ما تجيش معناها يابسه كيما الكسره ولا الخبز، لا، العجينه نتاع الملصوقه كيما ملصوقه الفرينه كيما ملصوقه السميد، تتعجن بالحلال يعني تجي رخوه على الاخر. نبدو مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. نبدو نعجنوا، نصبوا الماء والماء يكون بارد، نبدو بشوي ونحاولوا نحلوا السميد في الماء ونعجنوه بالحلل، يعني تبدا العجينه طريه طول. كيف هكا البنيه ديما نسكروا يدينا كيف هكا باش يجينا العجينه صحيحه. شويه ما في دايه كيف هكا، كل مره نزيدوا شوي، كل مره هاو مازال الماء ليطره ما كملتش، يعني مازالت منها كاس. باش نوريكم القيمه نرشرشوا توا العجينه كامله ونبدو المرحله اللي باش نركضوا فيها، المرحله نتاع تكوين العجينه الصحيحه نتاع ورقه الملصوقه ولا ورقه البريك، الركضان اللي باش نعملها. شوفي كيفاش نبدو نركضوا فيها ككه على الاقل 10 دقائق، ونحن نركضوا في العجينه نتاعو باش تولي العجينه مطاطيه وما تتقطعش. كي تركضي ككه تخدمي العجينه تولي مطاطيه، كي تولي مطاطيه تولي تساعدنا في خدمان الملصوقه على الطبق. السميد ما تخافوش منه، ما يعملش لك عابر، مش كيما الفرينه. السميد غير ركضيه بركه وعجنيه بالحلال بحاولاه تنجح عندك ورقه الملصوقه. نزيد نحط شويه ماء في الجناب، نرجعوه كله للوسط كيف هكا. مسحت الجناب نتاع معون اللي عجنت فيه، رشرشوا فوقها هكا قطرات ماء باش تبقى محافظه على القشره نتاعها طريه. نغطوها تو، نحطوا لها غطاء كيف هكا ونحطوا لها منديله فوقها كيف هكا، ونرجعوا بحول الله بعد ساعه باش نكملوها. خليت العجينه ارتاحت ساعه، نشوفوا مع بعض. شوفوها كيفاش طلعتك العيون. توا نبلوا يدينا الزوز خاطر باش نخدموا بيدينا الزوز المره دي. نبلي يديا بسم الله الرحمن الرحيم، ونهز العجينه من الاول نحطها كلها في الوسط ونبدا نركض فيها من غير ما نزيدها الماء، نشوفها من الاول هل ترى تستحق الماء ولا لا، غير نبلي يديا برك. بسم الله الرحمن الرحيم. مطاطيه خاطر من الاول مخدومه على الصحيح. نصبوا تو فيها شويه ماء هكا بيدينا، ما نكثروش، غير تعب يدينا برك. نزيدو نركضوا
مطاطية على الاخر وما زلت نزيدوها شويه ماء اخر باش تزيد تطرى. نغسل الجناب باش العجينه تهبط عليها وتزيد تخليها طريه من الجناب. ونزيدو نرشرشو فوقها شويه ماء كيف هكا، ما نكثروش. نحطو صباعنا كيف هكا خاطر ما هو السميد يلزمو يشرب الماء مش كيما الفرين. ديما حطي صباعك كيف هكا واعملي ركضه خفيفه كيف هكا، خلي هاك الماء يدخل للعجين. يعني شوفوا قوامها كيفاش ولا توا، شفتوه شاد بعضه مش مقطع. هذه النتيجه اللي نحبوا نوصلوا لها. نظفت تو جناب الصحن نتاع العجن، تو نغطيها خليها ساعه اخرى ونعاود نعمل لها عجنه خفيفه. العجينه نتاعنا ارتاحت، نزيد نشوفها. شوفوا معايا نبلي يديا مره اخرى يدي الاثنين ونزيد نركضها شوي. شفتوها تو هاي حاضره، هاي ما تقطعش خلاص يعني متماسكه. نغطوها مره اخرى ونخلوها ترتاح ساعه اخرى. العجينه ارتاحت، شوفوا مع بعض. هذا القوام اللي حبيت نوصل ليه. شفتوا معايا عجينه متماسكه ومرخوفه ورخوه على الاخر. توا ما بقالي كان نحل النار ونبدا نضرب على الطبق. هذا السيبور نتاعي اللي قلت لكم عليه حطيته على النار. تو الطول نتاعو 7 سنتيمتر والعرض من هنا لهنا 30 سنتيمتر. قصته نلقاه 30. وتجيبوا تيفال عادي. التيفال هذا هو بيدو اللي قديت فيه الملصوقه الاولى نتاع الفرينه. تو نحطوه على النار متوسطه. كي يبدا الغاز نتاعك يمشي من 1 ل10 تحطي ل5 خاطر يلزم النار تكون متوسطه. نحطوه يسخن دقيقه ولا دقيقتين ونجربوا الكعبه الاولى. كي تبدا تمشي يعني نكملوا. وجبت بحذايا طبق فرشته منديله نظيفه، طبق يبدا بحذايا باش الكعبه تحضر نحطو فيه. وجبت شويه فرينه نحطهم ساميني لهنا. وجبت العجينه بحذايا. الكوان هذا نخدم فيه يبدا فيه كل شيء باش ما نبقاش ندور ولا وجع الحاجه نتاع اللي نخدم به. ان شاء الله تكون الفكره وصلت لكم. سيرتو نتاع السيبور نخليه يسخن ونبدو مع بعضنا ان شاء الله. بديت الكعبه الاولى تو مشت بالباهي. نهزو تو شويه عجينه. بسم الله الرحمن الرحيم. ونعملوا على ربي ما تخافوش راهي ما تحرقش. خلوها تركح شوي خاطر ما هي مقله يلزمها تجينا غليظه شوي، ما تزربوش فيها. شفتوها بحول الله تجيكم احسن ورقه بريك واحسن ملصوقه وخير من تاع السوق. شفتوها كيفاش سهله. هذه هي ورقه الملصوق. نجيبوا معون كيف هكا نقلبوه على كعبه الملصوق باش ما تزيدش تشيح. نزيدو نهزو شويه عجينه. بسم الله الرحمن الرحيم. هكا ديما نخلوها شوي باش تجينا خشينه شوي. ما تخافوش راهي ما تحرقش. قداش نكومونتير المره اللي فاتت جاني قالوا لي راكي تحرق يديك ولا حاجه. راهي ما تتحرقش، راهي بين النار ويديك العجينه. والعجينه معجونه بالماء البارد يعني ما تخافوش. تبدا بين النار ويديك العجينه يعني مش تتحرقي خلاص. شفتوها كيفاش بيضت طابت. تو نهزو نزيدو نعملو كعبه اخرى.
كملت ورقة الملصوقة، هذه النتيجة النهائية ما شاء الله. شوفوا معايا طبقته كعبات هاكم تشوفوها، الكعبة ما فيهاش نقب وسليمة وبريك صالح، يعني احسن من تاع المحلات. عملت شوية كيما نعملوه في تونس. ان شاء الله يعجبكم بريكي وينال رضاكم وتجربوه وتنجحوا فيه، ما تخافوش كما قلت لكم من النار راهي ما تحرقكمش خلاص. الورقه نتاعو صحيحه، شوفوا كيفاش يجي، يعني صحيح. يهز الحشوه بحول الله وكي تقلاه ما يتحرقش، ويجي الحشوه نتاعو طايبه من داخل، خاطر مخدوم صحيح وعجينته صحيحه وخدمانه صحيح. ان شاء الله يعجبكم وينال رضاكم. الى اللقاء في وصفه قادمه بحول الله. دمتم في امان الله وحفظه. الى اللقاء.